مش هي. شوفوا شو عمل فيني الشاب الفلسطيني اللي عاملين حقلهم زلام، بيجوا بيتعدوا على واحد زيي وانا مش عملت له اشي. يما شو كذاب. يلا بلشوا. الشاب فلسطيني اللي عمل فيني هيك. بيهاجموني لإلي، بتيجوا بتتعرضوا لي لإلي، انتو مالكن ومالي، اتركوني بحالي يا عمي، خلاص خلاص، انا مالي ومالكو. انا ما عنديش مشكلة مع الفلسطينيين وبحترمهم وعطول بطلع بنزل ومعهم بكل اشي، بس انه انا اتعرض لمحاولة، كل محاولات القتل اللي بتعرض لها اتعرض لها من ناس يلي هني هيك. انا مش عم بحكي عن سياسات، انا ما خصني بالسياسي هون وما خصني بشو ما كان يكون الشاب، بس الشاب عربي، عربي بكفي انه عربي، ما بيهمني شو جنسيته، مع احتراماتي لكل حدا بال live. اكيد مش واحد يهودي عامل فيني هيك، اكيد مش واحد يهودي عامل فيني هيك. يعني شو يعني هذا الشغل على واحد يهودي يعمل فيني هيك؟ انتوا قادرين تستوعبوا؟ انتوا قادرين تستوعبوا الاشي انه اكيد مش واحد يهودي يعمل فيني هيك؟ اكيد لا. يعني لو حدا عامل فيني هيك انا بطلع بحكي. يعني اخ يا ريت فيني انزل، بس انا ما جمعت، انا ما حكيتش فلسطين مش منيح.